كلمة عن الصداع النصفي وننظر ونتكلم عن هذا الاضطراب الصحي اللي بيعاني منه ما يقارب 10% من الرجال مقابل 25% من النساء. بيسعدنا اتصالات بكل من السيدات والسادة. الدكتور محمد، أهلا وسهلا فيك معنا، وحضرتك أخصائي أمراض أعصاب وتطور الطفل ومدير مركز تطور الطفل في مستشفى هلال يافا ومحاضر كبير في التقنيون. أهلا وسهلا فيك معنا. والسيدة وفاء فارس، أهلا وسهلا فيك، وحضرتك معالجة بالطب الصيني ومحاضرة في هذا المجال وفي مجال الطب البديل. أهلا وسهلا فيكم معنا. وبداية نبدأ معك يعني دكتور، لو عرفنا ما هي الميغرينا أو ما هو الصداع النصفي ولماذا يسمى الصداع النصفي؟ طبعا يعني وقبل ما نحكي عن الميغرينا والصداع النصفي بحب أعطي كم من كلمة عن شو هو الصداع أو أوجاع الرأس. أوجاع الرأس زي ما حكيتي إنه هي إحدى الظواهر المنتشرة جدا بين الناس، وتقريبا كل شخص منا بيعاني أو عانى أو يعاني في فترة من حياته من أوجاع الرأس. والميغرينا هي يعني الميغرينا هي الصداع، لكن ليس كل صداع هو الميغرينا. بالضبط. احنا بنحكي عن الصداع بنحكي عن مجموعات تنتين من أنواع الصداع. المجموعة الأولى اللي بنسميها الصداع الثانوي، اللي هو صداع أو أوجاع الرأس اللي بتكون نتيجة مرض معين اللي بسبب وجع رأس. مثلا أكثر مثال شخص اللي عنده أمراض الرشح، أو شخص عنده حمى، درجة الحرارة مرتفعة، ممكن يعاني من أوجاع الرأس. شخص عنده التهابات في الجيوب الأنفية ممكن يعاني من أوجاع الرأس، أو حتى أمراض أكثر صعوبة زي أورام في الدماغ ممكن تسبب وجع الرأس. هاي نسميها أوجاع الرأس الثانوية. هي ثانوية، ده مشكلة أساسية تاني. بينما أوجاع الرأس الأولية، أو نسميها أوجاع الرأس اللي غير ثانوية أو الأولية، هي أوجاع الرأس اللي ما بتنبع عن كل الأمراض الثانية، اللي هي نتيجة أوجاع رأس اللي بتتسبب عند شخص معين بدون ما يكون مرض آخر. يعني هي غير مرافقة إنما أساس. هي أساسي أوجاع رأس أساسي. بين أوجاع الرأس الأساسية في نوع اللي هو أكثر انتشارا اللي هو الميغرينا. وإذا نعرف الميغرينا هي عبارة عن نوبات من الصداع أوجاع الرأس. احنا كثير بنحكي بكون صداع أو أوجاع رأس النصفية، بس راح نشوف إنه مش بس أوجاع رأسية نصفية، ممكن تكون يعني أوجاع نصفية، ممكن ما تكونش نصفية كمان. فالميغرينا هي نوع من أنواع أوجاع الرأس الأولية الأساسية اللي بتكون عبارة عن نوبات صداع. هاي النوبة ممكن تستمر ساعات، ممكن تستمر لحد يومين. بين النوبات الشخص بيكون ما يعانيش ولا أي شيء، بينما النوبات ممكن تكون مرة في الأسبوع، مرة في الأسبوعين، مرة في الشهر، أو حتى مرة في السنة. طبعا في مواسم معينة ممكن، أو في محفزات معينة ممكن تزيد هاي النوبات، وفي أشياء معينة ممكن تقللها. وهذا الأمر يعني يختلف من شخص إلى آخر، وإحنا بعد رح نفوت في قضية الأسباب والمحفزات والعوامل. يعني تحدثنا على قضية الصداع النصفي من حيث يعني نظرة وتعريف الطب التقليدي. يعني كيف يتعامل الطب الصيني مع ما يسمى بالميغرينا؟ الطب الصيني في الميغرينا بتبحث عن السبب أو عن جذر المشكلة اللي هي أدت للصداع. كل شيء كيف التشخيص احنا بناخده في الطب الصيني بيختلفش كثير عن الطب العادي. نفس العوارض اللي بيحكي عنها المريض، صداع نصفي، دوخة، احنا بنتيخذ لها العادي في الطب البديل. في الطب الصيني احنا بناخذ الميغرينا على 3 مراحل. المرحلة الأولى، الصداع الأول في الطب الصيني بيكون من جوانب الرأس اللي احنا بنهتم له لأعضاء 2 في الجسم. العضو الأول كسر المرارة، والعضو الثاني هو إيفار تريبل وورمر اللي هو فيش له عضو معين في الجسم. التريبل وورمر احنا بنقسمه ل3 أجزاء. الجزء الأول اللي هو بيحكي عن معركة النشيمان جهاز التنفسي، والوسطي بيحكي عن الكبد، عن المعدة، عن الأمعاء الغليظة، عن الأمعاء الدقيقة، والأخير بيحكي السفلي اللي بيحكي عن معركة الشيطان الأجهزة اللي يعني التناسلية. بالضبط. عمليا يعني إذا أنا بدي أجي ولو إنه ما بدي أقارن، يعني أتحدث عن الأسباب. يعني وفاء تحدثت عن أسباب يعني وإسقاطات الميغرينا كانت بالنسبة لها على أعضاء معينة اللي هي الكبد، أو نقول الجزء العلوي النصفي والسفلي. يعني الطب التقليدي عمليا يعني أي أسباب يورث للميغرينا؟ طبعا الأسباب النظرة بالطب الكلاسيكي أو الطب العادي تختلف شوي عن النظرة في الطب البديل أو الطب الصيني. طبعا هذا يعني فيه هون
الثانية هي نظرية بنسموها النظرية العصبية. نظرية الأوعية الدموية بتقول إنه الميجرينا هي عبارة أو هي نتيجة لاختلاف في مدى توسع أو تقلص الأوعية الدموية. فالأوعية إذا الشيء الغريب عمليا الرأس تبعنا مركب من الجمجمة، عضلات الجمجمة، الأوعية الدموية في الجمجمة، جوية طبعا الجمجمة موجود الدماغ نفسه أو المخ نسميه هو عضو اللي ما فيش فيه أوجاع. يعني ممكن أنت تحط سكينة في الدماغ في المخ نفسه تحسش الوجع. الوجع هو نتيجة الأغشية تبعت المخ والأوعية الدموية موجودة في المخ. هي نتيجة يعني توسعها وتراجعها. بالضبط. فالنظرية الدموية بتقول هيك: في حالة توسع الأوعية الدموية نتيجة توسع الأوعية الدموية المحيطة في الدماغ أو الموجودة في الجمجمة وفي عضلات الجمجمة، التوسع هذا بيسبب تشنجات في العضلات المحيطة في الرأس، وبرضه الأوعية الدموية نفسها لما بصير فيها توسع بتسبب توجع. بينما التقلص في الأوعية الدموية الموجودة جوية المخ بيؤدي إنه عدم انسياب أو عدم وجود كمية كافية من الدم في مناطق معينة في المخ المسؤولة عن تنظيم إحساس الوجع، وهي بتؤدي الإحساس المسبق أو ما يسمى في اللغة الطبية الأورا. هاي النظرية الدموية. بينما النظرية العصبية بتقول هيك إنه الإحساس في الوجع هو نتيجة تشغيل مراكز عصبية معينة جوية الدماغ. هاي المراكز العصبية فيها نوع من الانضباط كنترول. فإذا بيكون في عدم انضباط أو عدم كنترول سليم تشتغل بشكل غير مناسب. فأعطيكي مثلا إذا اشتغلت بشكل، إذا إحنا مثلا حسينا في وجع في إيدنا، الدماغ بفسر الهواء في إيدي لإيش الوجع، وهي ساعتها في كنترول معين، في انضباط معين. بينما فيش أشخاص اللي بيعانوا من الميجرينا أي محفز اللي هو عند شخص عادي مش ممكن يسبب وجع راس أو ممكن يسبب شيء بسيط، عند الشخص اللي بيعاني من الميجرينا وجع الراس بيكون أكثر ظاهر. يعني أعطيكي مثال: إحدى المحفزات للميجرينا هي قلة السوائل والتعب. معظم الناس إذا في عندهم كل السوائل والتعب ممكن يرتاحوا أو يكون عندهم وجع راس 5 دقائق 10 دقائق ويروح. الأشخاص اللي بيعانوا من الميجرينا وجود هذا المحفز ممكن يسبب وجع راس اللي يستديم 2 3 يوم يومين، نتيجة إنه فيش انضباط. الظاهر إنه النظريتين مضبوطات، يعني قسم من الأوجاع هو نتيجة النظرية الدموية أو الأوعية الدموية، قسم نتيجة النظرية العصبية. ممكن كمان العوارض المرافقة للميجرينا يعني من غثيان أو تقيؤ كمان تكون يعني متصلة ولها علاقة كمان بهذين المسببين. لو تحدثنا يعني عن أنواع الميجرينا، أنت ذكرت الأورا، الإحساس المسبق هيك أنت كمان عرفته. لو تحدثنا عن أنواع الميجرينا، طبعا بشكل كلاسي أو بشكل رومانسي نحكي دائما إنه الميجرينا هي عبارة عن صداع نصفي. الشخص بحس وجع في نصف الوجه، وممكن يحس خذيان، ممكن يحس تقيؤ، ممكن برضه يكون في عنده نوع من الضعف الكلي. احنا بنحدد الميجرينا لعدة انواع. النوع الاول هو النوع الكلاسيكي. النوع الكلاسيكي والميجرينا الوجع الصداع النصفي اللي بيسبقه الاورا والاحساس المسبق. بعد الاحساس المسبق بدقائق او بساعات ممكن يصير وجع صداع نصفي اللي ممكن يكون مرافق له عدم قدرة تحمل الضوء، تحمل الصوت والضجة. بعدين بيكون ممكن يكون تقيؤ، ممكن يكون غثيان، وبعدها الشخص بحس حاله في عنده ميول انه ينام او ما يعملش او ما يقدرش يتحرك اكثر. ممكن تصير 3-4 ساعات، بعدين الشخص شوي بتعافى وبيرجع. هاي النوع الكلاسيكي. النوع الاكثر منتشر او بيسمى في اللغه الطبيه الكومن تايب هو وجع راس كلي. فيش وجع راس نصفي، انه كل الوجع بيكون. هاي بسموها كومن تايب، هي اكثر موجوده عند الاطفال او الشخص بجيل 10 ل 15 سنة. بينما الكلاسيك تايب موجود أكثر عند البالغين أكثر. طبعا في أنواع من الميجرين احنا نسميها الميجرين المركبي أو complicated migraine، اللي هنا إذا حكيتش في الأول في الميجرين هذا بتعمل فحص عصبي جسمي للشخص، بيكون الفحص جسمي فيش فيه كل شيء طبيعي. الكومبليكيتد أو المركب الميجرين المركبي بيكون في هناك برضو أعراض عصبية ثانية زي مثلا صعوبة في النظر، صعوبة في الرؤية، أو حتى العميان في عين معينة. ممكن يكون في عنده نوع من الضعف في إيد أو في إجر، أو حتى شلل في إيد أو في إجر. ممكن يكون علامات عصبية ثانية، إنه يشوف أشياء، إنه يتخيل أشياء. فهذا يسموها complicated migraine، لأنه أكثر مركب وأكثر معقد. ممكن كمان تصل يعني لحالات من عدم رؤية أو حتى يعني شلل أو حتى الشلل معين. بس في
نوع برضه انواع بسموها انواع ميجرين اللي قليل نادرة جدا زي بسموها الابدومين مايجرين. يعني بدل ما يكون وجع راس الشخص بيعاني من نوبات وجع بطن اللي كمان يعني نوع من انواع. تحدثنا على قضية يعني هنا ذكر الدكتور يعني بلمحة قضية التشخيص، وانا بدي اسأل كيف بيتم تشخيص الميجرينا؟ تشخيص الميجرينا في الطب الصيني بيختلفش كثير عن الطب بالضبط حسب العوارض اللي هو حكاها، بس بدي اعلق على اللي قاله انه اغلب الاحيان بيكون وجع في البطن. احنا في الطب الصيني بناخذ انه احيانا بيكون وجع الراس من قدام على الجبين سببه حمض المعدة. اللي احنا هون بنروح اكثر بالعلاج على العضو على المعدة، اللي بنختار بعض النقاط اللي بنعمل لها ديكور صيني. نعم ابر بالضبط ابر صينية يعني متيخصص بس للمعدة. في عنا الوجع البعدي الكيف البعدي، وجع الراس اللي بيجي من وراء اللي بينزل على الرقبة. هون احنا في الطب الصيني بنشخصه كنقص دم. والكيف النوبة الأولى في الجبين حكينا عنها إنه بنروح أكثر على عضو كيف المرارة وإزالة الدم. يعني عمليا حسب يعني الوجع والنوعية والمدة والمكان العيني انتم بتشخصوا بتقرروا إنه هذا يعني ميجرينا، وبالوسط يعني بتقوموا بتقديم العلاج. نقطة مهمة بفكر مهم إنه نتطرق لها، وأنا رح أوجه نفس السؤال للضيفين. يعني العوامل والمحفزات التي تؤدي إلى إثارة الميجرينا. أبدأ مع الدكتور ونرجع لكم. العوامل والمحفزات كثير، فممكن يكون محفز ويكون عدة محفزات مع بعض، بس ممكن أذكر بعض المحفزات مثلا التعب، قلة النوم. في الصيف لسه أكيد قلة السوائل، فلذلك دائما بنصح الناس إذا حتى اللي بيعانوا أو لا بيعانوا من الميجرين في الصيف، خاصة في الصيف نشربوا سوائل كثير. ولما بنحكي عن سوائل بنحكي عن مي، الكولا والعصير والإكس إل لا تعتبر سوائل. السوائل من ناحيتنا بس المي، السوائل ناحيتنا المي هي السوائل اللي لازم نشربها بكميات اللي تلاقي من الطقس الموجود في بلادنا. طبعا احنا دائما نقول برضو كل المأكولات اللي احنا بنسميها في اللغة العربية جنك فود او المأكولات السريعة زي البيتزا الهامبرجر، هاي بتحتوي على كثير مواد حافظة. البيتزا بتحتوي على كميات عالية من الجبن الصفراء، فيها كميات عالية من انواع المواد اللي ممكن تسبب تكون محفز. مثلا كثير مرات يعني بفضل انه يتحايدوا الجبن الصفراء حتى الشوكولاتة والبيض الاحمر كمان، البيض الاحمر والكافيين، هاي كل هذه الاشياء. في ملح النترات الموجود في اللحوم وكل هذا الاكل طبعا. وفي قرأت يعني بعد اذنك على المونوصوديوم جلوتامات، يعني هي اضافه يعني زي اضافه غذائيه معينه اللي هي طبعا عباره عن مركب معين. هي اضافات غذائيه اللي بحطوها مشان تحفظ اللحمه او تحفظ المواد الغذائيه لسنين طويله يعني. فلذلك هاي المواد ممكن تسبب كثير تعقيدات طبيه، من بينها الميجرينا طبعا. بس في الاشياء الثانيه امراض المعده مش الوقت نحكي عنها، اما ممكن تسبب برضه الاعراض الميجرينا. برضه اليوم كثير نعرف انه في انواع معينه من افلام الفيديو على المحشي على جهاز الكمبيوتر او على التلفزيون، وخاصه الافلام الاطفال بشوف فيها كثير بريق اضواء اللي بتروح وتيجي، لأن الضوضاء يعني الضوضاء ممكن تسبب برضه محفز للميجرينا. طبعا برضه الستريس في فترة الامتحانات بجيل المراهقة ممكن برضه يكون محفز للميجرينا. فاحنا بنقول لازم يشربوا كثير، يناموا كثير، ما ياكلوش كثير قبل جهاز الكمبيوتر، زي ما قالوها يرتاح ويعمل كمان ياكلوا هيك وجبات خفيفة خلال النهار ما يجوعوا حالا. وجبات اللي صحية، يعني الأكل مش المأكولات المحفوظة. يعني مش الممنوع ياكلوا بيتزا، بس في أولاد عايشين على البيتزا والكولا، في أولاد عايشين على الشوك والشوكولاتة، فكل التنويع الأساس. هنا نحن تطرقنا إلى بعض العوامل، خلينا نفهم نقول النفسية الغذائية السلوكية حتى نوعا ما البيئية، كل قضية يعني المناخ والضجيج والضوضاء. في كمان قضية الهرمونات، يمكن وهذا بيفسر إنه النساء مصابنا بالميجرينا أكثر من الرجال. برأيك يعني أي عوامل محفزات أخرى ممكن إضافتها وفاء؟ عمليا هي نفس المحفزات خلينا نقول، يعني من ناحية الطب التقليدي والطب الصيني، وبناء عليه يعني أي نصائح وتوصيات أنت ممكن تعطيها؟ بالضبط نفس التوصيات اللي اعطوها. احنا كثير في الميجرينا بناخذ اكثر، بنروح اكثر للعلاج الثاني اللي هو اسمه برحاب باخ بالطب الصيني، اللي هو بيعالج الحالة النفسية. بدي اوضح برحاب باخ عمليا هي عباره عن ازهار باخ، وهي تسمى على اسم العالم اللي اكتشفها، وهي عباره عن خلطات من خلاصات الزهور. بالضبط. احنا بنروح اكثر باغلب
بيصابوا في مرض الشقيقة بيكون السبب عندهم حالة بتيجي عن حالة نفسية، وأكثر شيء نشوف هاي الشغلات عند الأولاد. فإحنا هون بننصح عدم بالضبط زي ما قال الدخان بالنسبة للكبار إنه يمتنعوا عنه. بالنسبة للأكل الشوكولاتة، المشروبات الروحية، الكحول، القهوة، الشاي، كل هاي الشغلات بتساعد إنه تسبب صداع. ننصح بساعات نوم على الأقل 8 ساعات. قضية نقول الهواتف الخليوية ممكن تأثر؟ هذا سؤال عام، يعني أنا في آراء مسبقة عشان هيك أنا بسأل. أنا حسب رأيي يعني إنه ممكن تأثر، لأنه الهواتف الخليوية جربي مرة بحكي إنه الناس اللي بيحكوا ساعات طويلة أو فترة طويلة حاطين تليفون عدانهم بيعمل حرارة، بالدائق بيعمل حرارة، وهي الحرارة ممكن تؤدي لانقباضات أو لتوسعات في الأوعية الدموية كمان وجع راس. والناس اللي بيستعملوا الهواتف الخليوية لفترات طويلة بيعانوا أكثر من صداع. منظمة الصحة العالمية يعني قامت بتعريف الميغرين على انها مرض مزمن كونها بتأثر على جودة حياة المريض. وفي هنا نقطة مثيرة اللي ذكرناها، قضية يعني الأطفال أو الصغار والكبار اللي يصابوا بالميغرين، ويمكن يعني من حيث المسبب والعارض الأمر مختلف لدى الفئتين. لو حكينا وفاء على هذا الموضوع. بالنسبة للأطفال لحد اليوم فيش فحص طبي بيثبت إنه الميغرينا المريض بيعاني منها، يعني إذا ناخد CT أو MRI. بالنسبة للأطفال السبب الأساسي في الطب الصيني بالنسبة للصداع الشقيقة هو التغذية. هذا أول سبب إحنا بنطلع عليه. وبالنسبة للأطفال كمان في كثير أطفال اللي هي ما بتعرف تشرح بالضبط إذا العوارض اللي هي عم تشرح عنها ميغرينا أو لا. ممكن تكون في مسام اللي هي عمل متراكم، ممكن يكون ضغط في الجمجمة، ممكن يكون توتر أو حالات خوف من الأب ومن الأم من المدرسة من شغلات ثانية. وبناء عليه يعني علاج الأطفال والكبار في هذه الحالة يكون مختلف. مش كثير بس يكون مختلف. كل واحد مرات بخاف يعطي خصوصا الصغار أدوية، يعني فبحاول يمكن يركز أكثر على قضية الغذاء. والغذاء يعني أنا بفهم منكم اثنين إنه عن جد عامل كثير مهم بما يتعلق بنركز كثير على الغذاء مع الأطفال بنوصف إلى جانب بالحيضة الظهور. دكتور يعني هاي من أدوية مش تخفف الألم، أدوية تعالج الميغرين، فيها كشف. طبعا بس نقطة حبيت أقولها إنه حتى في الطب العادي تشخيص الميغرين هو تشخيص سريري. شو التشخيص السريري؟ حسب كيف الشخص بوصف الأوجاع الرأس. ما في فحص طبي معين تعمله تقول هذا الشخص عنده ميغرينا. مرات كثير مضطر يمكن في فحوصات عشان نقول إنه هذا مش هيك، يمكن هيك يعني. مرات تعمل مثلا MRI أو CT أو فحوصات خبرية ثانية عشان يكون إنه فيش سبب ثاني، فلذلك هي الميغرينا. من ناحية العلاجات احنا عادة برضه في الطب العادي نحاول قدر الإمكان أقل أدوية وقدر الإمكان نأثر ونقنع الشخص إنه بسموه بسلوك حياتي اللي يحافظ إنه ما يصيرش عنده مايجرين. عادة الأولاد الأقل من جيل 12 سنة عندهم مش أدوية غير الأدوية مسكنات الأوجاع المعروفة الكمون والتمدين أو مسكنات العادية نورفين الأدوية المسكنات المستعملة اليوم. أدوية اللي تنعطى للميغرينا بشكل خاص فيش أدوية تمنع الميغرينا. كل أدوية تخلينا بتعالج الميغرينا بتشفيها. الأدوية هدفها بتوقف وجع الرأس، تخفف وجع الرأس. في نوع اللي بتوع أنواع من الأدوية خاصة الأشخاص اللي في عندهم الإحساس المسبق الأورع اللي أول ما يحسوا فيه ممكن بعد ما يبعد هذا الإحساس بشوية يأخذوا الدواء على أساس إنه يمنع يرتقوا النووي بالضبط. في يعني علاجات بعرفش مدى يعني مصداقيتها وصحتها كمان إنه بيعالجوا الميغرينا بالبوتوكس. طلع البوتوكس هي مادة اللي بتنعطى أو بلش استعمالها كمادة اللي بتسبب شلل للعضلات الموجودة وين احنا بنعطي حقنة البوتوكس نفسه. فكان خلينا نقول السبب انه حاولوا يستعملوا هاي الأبر انه بما انه الاوجاع الراسية نتيجة تشنجات في العضلات، فاذا نحن نعطي احنا البوتوكس بيمنع تشنجات العضلات فبيمنع الاحساس بالوجع. بس انا حسب رايي انه هذا العلاج ما كنتش بوصف في هذا العلاج، لانه مع كل هذا البوتوكس فيه له كثير عوارض سلبية، خاصة لما بتعطي العضلات في منطقة الوجه ممكن بعدين تسبب خلينا نقول عمل غير منتظم تبع العضلات هاي. فهو خلينا نحكي مظبوط انه موجود هذا العلاج بس نادر جدا ما نقدر نستعمله، لانه برضه في ادويه اللي هي اقل ظواهر سلبيه وبتساعد مش اقل من البوتوكس. عمليا الادويه في شخص بامكانه تناولها؟ الادويه العاديه زي اوبتامين او الكمون الشخص
مسكنات كل شخص يقدر يستعملها، بس في أدوية للناس اللي عندهم نوبات قوية عندهم أدوية أقوى، زي مثلا في دواء بيسموه الديرالين، اللي دواء اللي بوسع الأوعية الدموية، ممكن يخفف ضغط الدم، فلذلك بس عن طريق الطبيب. وفي أنواع من الأدوية بتشتغل على بيسموه في اللغة الطبية نيورو ترانسميتر أو مواد كيماوية موجودة جوة الدماغ زي السيروتونين، وهي الأدوية برضه بس عن طريق الطبيب الأعصاب. طبعا مش كل شخص بيعاني من الميجرين نعطيه دواء، بس الأشخاص اللي بيعانوا من نوبات قوية أو نوبات اللي بتيجي بتزامن كثير مرة في الأسبوع أو مرتين ثلاثة في الأسبوع، أو نوبات اللي بتسبب من الشخص تأثر على حياته اليومية، ده بيقدر يشتغل بيقدر يتعلم. لا شك لا شك. يعني تحدثنا هنا على قضية الأدوية، بفكر يعني بلشت ذكرت بعض يعني من العلاجات اللي بتقدموها في الطب الصيني مثل يعني أظهار بخ والإبر الصينية وإلى آخره. يعني هل من نصائح وتوصيات ممكن تعطيها للشخص اللي بيعاني من الميجرينا يعني تبني أسلوب حياة صحي، يعني أمور أخرى إضافية بإمكانه يعملها لحتى كمان يساعد نفسه؟ طبعا ننصح بعدة علاجات. ممكن ننصح في علاج عن طريق كف الإجر اللي بيسمى ريفلكسولوجيا، ممكن ننصح بفيزيوثيرابيا سينت، في علاجات للوجه بالفيزيوثيرابيا سينت اللي ممكن تخفف الصداع من درجة عالية لدرجة يزال كلها أقل جدا. ممكن الاسترخاء، مثل مرات كثير بينصحوا بالاسترخاء، رياضة، سباحة، ركض، يوغا، مساجات طبية اللي بتهدئ الأعصاب. جميل. كثيرا دكتور يعني ما ترتبط الميجرينا أو هناك يعني من يجد علاقة ما بين الميجرينا والسكتة الدماغية. أيوة. في علاقة بين الميجرينا وبعض خلينا نقول الأمراض العصبية اللي بتيجي بنوبات مثل الإبيليبسيا أو مرض الصرع. يمكن هذا بيفسر إنه يعني في مرات يعني بعض أدوية اللي لها علاقة بالاكتئاب أو الصرع لأشخاص اللي بيعانوا من الميجرينا. إحدى العلاجات الأدوية اللي بيعطوها للميجرينا هي أدوية اللي بتستعمل لعلاج الصرع، وأدوية بتستعمل لنوبات الصرع. فلذلك العلاقة بين الميجرينا والصرع والسكتات الدماغية زي ما حكينا حسب النظرية الأوعية الدموية، إذا الميجرينا هي نتيجة تقلص في الأوعية الدموية داخل المخ. فإذا هاي الأوعية الدموية تقلصت أكثر من اللازم ووصل أقل من اللازم بشكل خلينا نقول بس بشكل كبير أقل من اللازم الدم لمنطقة معينة من المخ، ممكن يسبب سكتة أو يسمى جلطة دماغية. فلذلك أنواع الكومبليكيتد مايجرين هي من أنواع الميجرينا اللي لازم نعطيها أدوية، لأنه هاي الكومبليكيتد مايجرين أو الشقيقة المركبة أو الميجرينا المركبة هي إحدى الأنواع الصعبة من الميجرينا اللي لازم تأخذ دواء عشان يمنع يصير مثل هاي الصعوبة. بعد يعني تصفح في بعض المواقع بعرفش مدى صحتها، بتعرف الإنترنت عالم يعني ومش مش كل المعلومات اللي فيه دقيقة. يعني في كان حديث عن عمليات جراحية ممكن تساعد في علاج الميجرينا، لا أي مدى؟ يعني أنا خلينا نقول تقريبا صار لي 20 سنة طبيب، من 12 سنة كده طبيب أعصاب، ما كانش ولا أي شخص بيعاني من ميجرين ومحتاج لعملية. احنا بنشوف كثير أشخاص بيحتاجوا العمليات يعني احنا بنحب خلينا نقول في يوم خلاص عمل عملية وخلصت، مش مظبوط. يعني الحياة اليومية الطبية اليومية تختلف عن المسلسلات التلفزيونية، بفوت المريض بيعملوا له عملية وكل شيء بيطلع زي ما لازم. العمليات الجراحية وخاصة العمليات الجراحية الدماغية يعني عمليات في إلى كثير انعكاسات طبية وصحية، فلذلك بس في الحالات النادرة جدا جدا جدا. وحسب رأيي أنا هي لا بتكونش إحدى المكونات من علاج الميجرين. نعم. وفاء يعني تحدثنا معك، عرفنا المرض، تحدثنا عن الأسباب، حتى المحفزات، عن العلاج، عن أهمية يعني الغذاء، وحتى يعني ميزنا ما بين الصغار والكبار وأعطينا نصائح. احنا يعني تقريبا برنامجنا يعني بدأ يشارف على ختامه، وكان بهمني أسمع منك إذا في عندك كلمة أخيرة بتحبي طبعا تقوليها أو حتى توجهيها في هذا المجال. أول شيء بدي أشكر الدكتور أحمد موسى رئيس لجمعية قسم الصحة بإسرائيل اللي أعطوني الثقة إني أواصل معاكم في البرنامج. هاي شغلة خدت. شغلة ثانية بالنسبة للمرض اللي إحنا عم نقدم البرنامج عن اليوم، ممكن أنصح اللي عندهم ميجرينا إنه حتى اللي بتعالجوا في الطب العالي يجربوا الطب البديل اللي بعيد عن الأدوية. في كثير أعشاب وأنواع أكل اللي هي بتساعد في تخفيف المرض، بتكمل الطب العالي. تعرف في الطب البديل يعني دائما بيقولوا انه احنا يعني الادويه تخفف المرض لكنها لا تعالج المرض، يعني دائما هيك بيجي التوجه البديل انه اللي بيحاول يعالج المرض. فبتمنى يعني انه عن جد نقدر نوصل لعلاج الميجرينا، لانه يعني بنظرة
خلينا نقول انتقائية، بنشوف إنه قسم كبير من السكان من كل الشرائح والفئات من كل بقاع الأرض والعالم يعني بيعانوا من الميجرينا والظاهرة يعني أو الاضطراب منتشر وبكثرة. دكتور يعني بتحب تعطي نصائح وقائية للمشاهدين اللي عم بيسمعونا اللي ما بيعانوا أو اللي بيعانوا من الميجرينا؟ طبعا زي ما حكيت بحكي اليوم الميجرينا هو مرض مزمن وملازم للأشخاص اللي بيعانوا من الميجرينا. لو بنحكي بين 10 ل 20% فهي كمية كبيرة من الناس. الحل للميجرينا هو في حياة وسلوك حياتي مناسب زي ما حكينا من ناحية الأكل، من ناحية الشرب، من ناحية الشغل، من ناحية البيئة اللي احنا عايشين فيها، البيئة الصحية. فالمحافظة على هاي الشغلات ممكن تخفف بشكل كبير أعراض الميجرينا أو تخفف بشكل كبير النوبات الموجودة. بالنسبة للطب البديل أو المرض اللي بنسميه الطب المكمل، طبعا في شغلات الأوجاع، في نوبات الأوجاع زي أوجاع الرأس والصداع، هاي ممكن تساعد، بس طبعا ننصح إنه يروحوا أو يتوجهوا أشخاص مهنيين في المجال على أساس إنه يتعالج بشكل مهني، لأنه فعلا لأنه إحدى الأسباب برضو للصداع الميجرينا هو أشياء نفسية وأشياء سلوكية اللي ممكن الطب المكمل يساعد. نعم طبعا دائما التوجه للمهنيين يعني هذا دائما ننصح به، ويمكن حتى شخص كمان يقدر يساعد حاله. مهم كثير لما يحدث الصداع يحاول يعني يكتب لنفسه يمكن الوقت واليوم اللي صابوا فيه الصداع، يمكن قديش نام بهذاك اليوم، بايش كان يفكر، مدى الجهد اللي قام فيه، كيف حاول يساعد نفسه، حدة الصداع ويعني كيف انتهى معاه الامر. يمكن هاي الشغلات كمان بتساعده لما يروح للتشخيص. طبعا في يعني مقولة في اللغة العربية الشخص والإنسان طبيب نفسه. الإنسان بيعرف شو مضررات وبيعرف شو مسكنات وبيعرف شو الأشياء المفيدة. دكتور محمد طبعا أنا بدي أشكرك بهالمرحلة. وفاء كمان بدي أشكرك يعني أعطيتينا هيك نظرة أخرى مغايرة وجديدة. بدي أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح. أهلا وسهلا فيكم. عمليا إحنا يعني شو بيتبقى لنا بعد ما حكينا عن هالاضطراب الصحي غير إنه نتمنى الصحة والسلامة والعافية لكل المشاهدين، وأكيد هداة البال والراس. دائما لكم أطيب التحيات من ربى ورور ومن طاقم العمل. لاقونا أيام الأحد تمام الساعة 8:30، الإعادة يوم السبت تمام الساعة 5. فيكم تشاهدوا البرنامج عبر موقع البرنامج iba.org.in، وفيكم كمان تتابعونا عبر صفحة البرنامج بالفيسبوك نظرة وكلمة مع ربى ورور. إلى اللقاء، باي باي.